السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة إيمان أتيسان. كنتمنى تكونوا في أحسن حال. الفيديو ديال اليوم غادي نشارك معكم بريوش بالسمن وبالياغورت الطبيعي، وكذلك طريقة تشكيل مميزة. كيجي في المذاق ديالو زوين بزاف، وكذلك في الشكل تاعو كيجي خفيف ورطب. غير جربوه، انا متاكده غادي يعجبكم. دابا نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. اول حاجه درت غربلت 4 اكواب ديال الدقيق. تقدروا تعبروا بالكاس في بلاصه الكوب. الا عبرتوا بالكاس غادي تبقاو تعبروا به المكونات الاخرى. غادا نغربل الدقيق وغنخليه جانبا. في الزلافه اللي غادا نخلط فيها غادا ندير نصف كوب ديال الماء دافئ، نصف كوب ديال الحليب دافئ، وربع كوب ديال الياغورت الطبيعي. غادا نخلطهم مع بعضياتهم، وخاص هاد السائل يكون دافئ. غادا نزيد نصف ملعقه كبيره ديال خميره الخبز وربع كوب ديال السكر. غادا نمزجهم مع بعضياتهم حتى تذوب الخميره. غادا نزيد ملعقه صغيره ديال سكر الفاني، وغادا نزيد نسمو بالروح ديال الفريز. ومن طبيعه الحال تقدروا ديروا اي منسم كتفضلوا، وتقدروا تكتفيوا غير بالفانيلا. غادا نزيدوا ابيض ديال البيضه واحده، والاصفر ديال البيضه غادا نحتفظوا به حتى من بعد. نمزجوا هاد المكونات مع بعضياتهم حتى يتجانسوا مزيان. بالنسبه للدقيق غادي نحتاجو نبقاو نضيفوه بالتدريج. في الاول غادي نبداو بجوج اكواب، وغادي نديرو نص ملعقه صغيره ديال الملح وملعقه صغيره ديال البيكين باودر، وغادي نخلطوه غير بالفوي في الاول حتى يتجانسوا مع بعضياتهم مزيان كيف غادي تلاحظوا في الفيديو. من بعد غادي نزيدو كوب اخر ديال الدقيق. هاد المره تقدروا تخلطوا بملعقه او تقدروا تخلطوا غير بيديكم. الا كنتي بحال الشكل ديالي ما كيعجبكش تلصق لك العجينه في يديك، يمكن لك كتخلطي بالملعقه حتى تجمع العجين. عادي يمكن لك ديري يديك في العجين. بالنسبه للكوب الرابع ضيفوه غير بالتدريج حتى تحصلوا على الكثافه ديال العجين المناسبه. تقدروا ما تحتاجوش ليه كامل، المهم بقاو تخلطوا حتى تحصلوا على العجين كيف غتشوفوا في الفيديو. من بعد زدت ملعقه ديال الزبده بحراره الغرفه وخلطتها مع العجين. صافي غادي ندلكوا العجين غير شويه بما امتزجت مزيان مع هذيك الزبده. صافي ويكون واجد، ما كيحتاج تدليك بزاف. من بعد ما عاد العجينه جاهزه غادي نديرو شويه ديال الزيت في الجبانيه اللي غادي نتخمروا فيها العجين. غادي ندهنوا العجين بالزيت وغادي نديروه في الجبانيه اللي غيتخمر فيها. العجين خاصو يكون رطب ويكون كيتلصق غير شويه في اليد.
غادي نتغطيو الزلافه بلاستيك غذائي وبمنديل ديال المطبخ النظيف وتخليو العجين يختمر لمده ساعه اولا حتى يختمر ويتضاعف الحجم ديالو. مده الاختمار كتبقى على حسب الجو ولا حسب الخميره. من بعد ما اختمر العجين وتضاعف الحجم ديالو غادي نضغطوا عليه باش نخرجوا منه الهواء اللي تكون فيه. من بعد غادي نديروا العجين فوق سطح العمل وغنبداو نشكلوا فيه بالطريقه اللي كتشوفوا في الفيديو. غادي نشكلوا من العجين كره وغنخليوها تستريح لمده 15 دقيقه. هاد البريوش غادي نديرو في طاوه ديال الفرن اللي طويله الحجم ديالها 30 سنتيم ونص على 11 سنتيم ونص. غادي ندهنها بهاد السمنه اللي عباره على زبده كتذوب حتى كيتحيد الماء ديالها، ومن بعد ما كتبرد كيعود هذا هو الشكل ديالها. من بعد ما وجدت الطاوه ديالي غادي نرجع العجين اللي ديجا استراح، غادا نبقى نقرص فيه حتى غادا نشكلو على شكل مستطيل باستعمال اليدين اولا باستعمال المدلك. بعد ما شكلت العجين على شكل مستطيل غادا ندهنو بهذيك السمنه، نفس السمنه اللي دهنا بها الطاوه غادي ندهنو به هذا العجين، غندهنوه بالكامل كيف غادي تلاحظوا في الفيديو. من بعد غادي نبداو نلويو في هذا المستطيل كيف كتلاحظوا في الفيديو. والجهه الاخرى غادي نحاولوا نقادوه من الجوانب ونضغطوا على الجوانب بهذا الشكل اللي كتشوفوا في الفيديو وغنكملوا الدوره. دهنت يدي بشويه ديال السمنه باش يسهل عليا الخدمه، مبقاش يلتصق ليا العجين بيدي، وقطعت بهذا الشكل اللي كتلاحظوا في الفيديو. ومن بعد بقيت كنفع كل قطعه وكنعاكسها مع اللي حداها كيف كتلاحظوا. من بعد خليت البريوش يزيد يختمر باش يتضاعف الحجم ديالو، خدا ليا نصف ساعه. خديت اصفر البيض اللي كان بقى ليا، زدت عليه ملعقه ديال الحليب، غادا نخلطهم مع بعضياتهم باش غادا ندهن بهم البريوش من بعد ما غادي يختمر. هنا من بعد ما اختمر البريوش كيف كتلاحظوا تضاعف الحجم ديالو، غادا ندهنو مزيان بالبيض والحليب.
دخلت الفرن مسخن على درجة حرارة 350 فرنهايت تقريبا 180 سيلسيوس، وخليته يطيب لمدة نصف ساعة. هذا الشكل ديالو من بعد ما طاب كيف كتلاحظوا كيفاش جا محمر وجا الشكل ديالو زوين بزاف. وما تخيلوش الرائحه ديالو شحال كتشهي وهو كدير في الفران. هذيك الرائحه ديال السمنه عطات رائعه جدا، وحتى اللون ديالو جا زوين وجا رطب وخفيف كيف كتلاحظوا من الفيديو. تقدروا تخليوه بهذا الشكل ديالو او تقدروا ترشوا عليه سكر كلاصي، او تقدروا دهنوه هكا بالمربى وترشوا عليه اللوز كيف ما بغيتوا. انا اختاريت انني نرش عليه سكر كلاصي. ودابا غادا نحل معكم وحده تشوفوا الشكل ديالها من الداخل. هذيك الزبده اولا السمنه، لانها سمنه عطات واحد المذاق رائع جدا. وكيف كتلاحظوا ملي كتحلو كيجي يعني طايب من الداخل ومفشفش كيف كتلاحظوا. صراحه جلديد عجب الدراري. غنحل معكم وحده بالسكين باش تشوفوا الشكل ديالها. كيف كتلاحظوا الشكل ديالو رائع جدا، والصراحه المذاق ديالو زوين بزاف. كننصحكم انكم تجربوه، غادي يعجبكم بزاف بزاف. ولا جربتوه ردوا لي خبر وقولوا لي الراي ديالكم. شكرا بزاف بزاف لمشاهده الفيديو، لانكم شفتوا وصلتوا لهذه المرحله من الفيديو. ما تنساوش تشاركوا في القناه الا كنتو باقيين ما شاركتوش فيها، وفعلوا الجرس باش يوصلكم الفيديوهات ديالي. خليو لي لايك وخليو لي تعليق. كنتمنى تشاركوا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم والعائلات ديالكم، والاهم من كل هذا كنتمنى انكم تكونوا في صحه جيده وتكونوا فرحانين. دابا بقى لي غنقول لكم السلام عليكم، في امان الله، وشكرا جزيلا لكم.